المفروض ان ده بوزو اسم لولو. بيقولوا بقى ان هو بيكسب حاجات جامده وفلوس وحاجات زي ما انتوا عارفين الكلام ده كله. انا بجد مش ههدى غير اما اكسب حاجه جامده من بوزو لولو. فانا جبت الثلاث اطعمه دول، يلا بينا بقى نكتشف هنكسب ايه. جبت اللي بالسجق، وجبت اللي بالطماطم، وجبت اللي بالجبنه. انا عايز اقول لكم ان انا اخترتهم كلهم تقال، يعني انا قعدت انقي كده وطلعتهم كلهم تقال قوي. فيلا بينا نكتشف جواه ايه. بصوا تقيل. انتوا اول ناس هتشوف مش انا. ايه يا جماعه طمنوني، في حاجه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده بجد؟ ايه المنتج ده؟ انا عمري ما شفته في حياتي. طلع يا جماعه مشروب بيتشرب، وزي ما قلت لكم انتوا اللي هتشوفوا الاول. ايه بقى؟ ايه؟ طمنوني يا جماعه. هو في ايه؟ هو في ايه؟ ايه ده؟ تاني؟ ومعانا تالت كيس والاخير، ويا رب ما يطلعش حاجه بقى من اللي فاتت تاني، يعني حاجه مختلفه تفرحنا حتى. انتوا اللي هتشوفوا تاني؟ لا مش هخليكم تشوفوا، انا اللي هشوف. لا بجد، ده مستقصدني ولا ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ في ايه يا جماعه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اعمل بيهم ايه دول بقى؟ بجد اعمل بيهم ايه؟ سلام يا جماعه.